السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم أخوكم حسن عمري من مجموعة ديالكم بيزنس وورك أند سيكوريتي جيك بلس. مرحبا بكم في فيديو جديد من سلسلة ديال لا فورماسيون ديال بي ابسونس. بعدا قبل ما نبدا تتمنى لكم رمضان مبارك سعيد بالصحة والسلامة إن شاء الله، وباش ما تنسوا بطول العمر وبالنجاح إن شاء الله لكل شيء. الوغ كيف قلت لكم دونك هذا كيتعتبر فيديو جديد من سلسله ديال الفورماسيون ديال بي ابسونس. الهدف منه اننا نكملوا واحد لابارتي ديال الفي بي ان. كنا شفنا من قبل يعني كومون كونفيغوري باغ اكزومبل ان في بي ان سايت تو سايت، يعني سيت تو سيت اون فرونسي. يعني عندك فايرول، عندك لوغ بارتي فايرول كيفاش تكونيكتيهم يعني فيا واحد لو ريزو اي اس بي، يعني فيا واحد لو ريزو انترنت باردون انترنت اكسيتيرا. يعني يعني كنا اون في سيغتان تيست و با ما دي شوز، يعني مثلا لي زاكسي ديستون، يعني كلشي كان خدامنا. en fait avant de voir cette vidéo là, moi je vous invite à voir يعني باش تفهم يعني ديجا لو برينسيپ ديال هذاك لو في بي ان سيت تو سيت. ولا بغيتي تبدي معنا هاد لابارتي ديال في بي ان يعني ريموت اكسس. الوغ شنو معنيت ديال في بي ان ريموت اكسس؟ الوغ ريموت اكسس و في بي ان سايت تو سايت يعني نقدر نقولوا مختلفين في لو برينسيپ ديال المال. شنو البرينسيپ ديال هذا كلاينت يعني ريموت اكسس في بي ان؟ هو اننا عندنا واحد سيتي، وعندنا واحد لو كليون. مثلا هذا لو كليون هذا اللي هو هنايا نعتبروه مثلا راهو في الولايات المتحده الامريكيه. الولايات المتحده الامريكيه مثلا نعتبروه في نيويورك ولا في بوسطن ولا نابورت كوا. هنا عندنا واحد لو بي اف سونس. هذا البي اف سونس مثلا نعتبروه مثلا راهو كاين في المغرب، اوكي. وعلى اساس بان هاد لو كليون دا بغى يدخل لهاد لي سيرفور هادو اللي كاينين هنايا او نيفو ديال لو لان اللي كاينين هنا في المغرب، مثلا نعتبروا في لا فيل دو رابا ولا كازابلانكا، اوكي. الو بلاص حنا ما غادي ناتاك ولا سيرفور باش نخرجوا للانترنت، لا كاين واحد لا سوليوشن اللي واعره. ولا مثلا نعتبروا واحد هذا سي ان اركيتيكت ولا سي ان انجينيور اللي بغى يدير واحد لانترفونسيون ديالو هنايا، دونك على بلاص ما يبقى يدخل كل سيرفور كذا وهذا، يعني اننا نقدروا ندخل هنايا في لو ريزو ديالنا يعني صون يعني فاسيلمون، اوكي. وهذا الشيء كامل يمكن لي نديرو بشي حاجه سميتها ريموت اكسس في بي ان، يعني انه لاكسي نقدر نقولوا ريموت اكسس يعني اكسي ديستونس فيا لو في بي ان، اوكي. يعني ان هاد لو كليون هذا يسخا اوثنتيفي باش انه غادي يدخل لنا في هذا الريزو هذا، مي غادي اوثنتيفي او نيفو ديال هاد لو فايروول هذا فيا واحد لوغين واحد لو مود باس انسي كو سارتان بارامتر كي سخون كونفيغور او نيفو ديال بيرسونس اللي غادي نشوفهم في لا بارتي براتيك. سكو ان فيت غادي ياخذ لنا واحد لادريس اي بي يعني في هاد لو ريزو هذا اللي هو اون اورانج. غادي ياخذ واحد لادريس اي بي ابري سميتو غادي يدير سميتو يعني يدخل يعني يشوف الريزو شنو فيه اكسيتيرا اكسيتيرا، اوكي. Alors كلشي هادشي اونتر لو كلاينت اوتسايد و لو بي ابسونس، هادشي كامل غيدوز بيا واحد لو تونيل. يعني غادي تكون لوثنتيكاسيون كلشي غادي تكون واحد لو تونيل هو اللي كتشوفو بالفيغ هنايا. مثلا نعطيش واحد لو عطيش واحد اللون هاد يعني عطيش واحد لا كولور هادي باش انه غادي يدوز نافي غادي ايطاب لنا واحد لو تونيل اونتر كلاينت اوتسايد و هاد لو بي ابسونس هو واحد لو تونيل في بي ان باش تما غادي باش تما اون فيت غادي سميتو غادي تقارنا لي بارامتر اللي كاينين في هاد لو كليون هذا اللي هو غادي اوثنتيفينا فيا واحد لابليكاسيون في بي ان اللي غادي تكون هي نورمالمون اوبن في بي ان. يعني غادي تقارن يعني ان بي اف سانس غادي يقارن داكشي اللي عنده تما مع داكشي اللي صيفطو هاد لو كليون هذا. ابخي الا داز اوكي دونك il va prendre une adresse IP غادي يدخل لينا لهنا يعني في هاد البلاصه هادي، سينو ولا ما كانش غادي يصيفط ليه ان ميساج ديرور، اوكي. Alors déjà au niveau de PF100 on va travailler alors via la technologie ديال ولا نقول واحد le protocole ديال OpenVPN هو اللي غادي نخدموا به ان شاء الله باذن الله تعالى. والاوثنتيكاسيون ديال اللي تكون هنايا غادي تكون هي SSL TLS اوكي. دونك على بركه الله on va partir notre PF100. دونك هنا ديجا كما كتعرفوا دونك ديجا انا عندي واحد الفايروول هنا سميتو فايروول برافو. الوغ عندي او نيفو ديال ما كارت 1 عندي 192.168.024 اوكي. وعندي او نيفو ديال لاين 10.10.250/24 اوكي. ديجا عندي واحد لا ماشين اللي هي واخده واحد اون ادريس اي بي. alors on va juste comme ça, alors on va faire un petit CMD comme ça, alors juste on va pouvoir comme ça, alors voilà.
On va faire un petit ip config. Donc هنا كما كتشوفوا هنا اننا واخدنا واحد l'adresse IP من هاد لورانج هذا. Il y a la gateway ديالها هي l'adresse IP ديال لو firewall ديالنا هي la gateway. والgateway ديالو انا هو النيفو 3 ديالو. En fait عندنا au niveau ديال hop on va faire un truc comme ça. Au niveau ديال au niveau ديال هاد لا ماشين هادي هو واحد لا ماشين مثلا يعني في لو ريزو انترنت 192.168.41. OK. On va fermer ça. Hop, c'est parti. Alors, هنا كما قلت لكم عندنا notre firewall. Alors, revenons à notre schéma باش تفهموا مزيان. دونك هذه هي هذا هو الريزو ديالنا 10.10.30.0 واللي هو انا غادي نخدم فيه. مون بي اف سانس عنده 10.30.250 او نيفو د الوان مثلا هنا راه نورمالمون خصها تكون ادريس بيبليك ولكن فيو اون فيت ما عنديش ما نقدرش ندير بحال هاد ديالها بهادو. انا بور فير بلو فاسيل اون فيت انا جي سوازي باش ندير بحال هكا 192.168.024 ادميتون اون فيت راه سي اون ادريس بيبليك ادميتون انا عارفه انه سي اون ادريس بريفي ولكن حنا باش نفترضوا يعني اون فيت سي جوست اون فيت سي ان انفيرونمون باردون سي ان انفيرونمون دو لاب. اوكي. En fait, vu qu'en fait c'est un environnement de lab, donc il n'y a aucun souci. Ok. Alors, à la barquette là, on va double PF sans diamant, comme ça. Hop, c'est parti. Donc, on va s'authentifier comme ça. Alors, admin PF sans. Alors, c'est parti. Alors, avant de commencer, alors déjà, on a installé le package ماشي ديال اوبن في بي ان ولكن باش غادي تاكسبورتي لا كونفيغوراسيون من بعد حنا ما غادي نديرو كونفيغوراسيون ديال اوبن في بي ان. En fait, on va exporter la configuration. Alors pour faire, on va installer بعدا واحد le package. غنمشيو هنا package manager available package يعني انهم les paquets disponibles. On va faire OpenVPN. Alors كيما قلت لكم حنا OpenVPN هو ديجا هو تيكون انستالي par défaut au niveau ديال PFSense. C'est juste en fait on a ajouté votre OpenVPN client export, c'est que pour exporter la configuration ديال واحد le client معين le moment ديال مش ما غادي نسالي كلشي وباش on va faire les tests لان ديجا كما كتشوف هنا VPN و OpenVPN راه هو ديجا انستالي انا ما اجوتيتش شي حاجه انا je vais juste ajouter هذا le package ou là je vais installer ce package là. Donc, afin d'exporter la configuration de notre OpenVPN. En fait, OpenVPN, c'est quelque chose de top. Je fais pas mal de fois, et même dans des zones de production. En fait, c'est quelque chose de pour moi, en fait, j'ai jamais eu de problème avec. Donc, j'espère qu'on a déjà OpenVPN. Pourquoi pas faire un feedback au niveau des commentaires de la vidéo. Donc on va attendre un petit moment. On va attendre un petit moment. Ok. Moment que notre paquet s'installe. Ok. Parfait. Alors notre pack il est bien installé. Donc à la barquette là, donc j'ai d'abord la configuration de notre OpenVPN, donc notre OpenVPN. Alors déjà OpenVPN راه تقدر تصوب فيه يعني تكونيكتي به يعني تقدر دير فيه مثلا ميم سيت تو سايت يعني سيت تو سيت ولا دير فيه تكونيكتي فيا لو بليزيور سيت اونتر يعني فيا الOpenVPN شي حاجه لي توب. الوغ واحد الحاجه اللي مهمه انا اللي غادي نصحك بها اخي الكريم واختي الكريمه وان مش كونفيغوري VPN n'importe quelle solution, alors quelle que soit Asa, Fortiget, n'importe quelle solution في la partie VPN نستعمل des wizards. يعني شنو هي wizards؟ هي انه هي des templates اللي هما نورمالمون كيكونوا محطوطين. alors اللي يكونوا par défaut au niveau ديال chaque solution هو ان الويزارد يعني التومبليت تستعملها من الاحسن اننا باش ايفيتي بزاف ديال الاخطاء. اوكي. و حتى في ازا جو بونس راه كاينين في ازا وميم فورتيغات جو بونس راه كاينين دي تومبليت دي ويزارد اللي يمكن لك انت تستعملهم باش تكونفيغوري سميتو تي في بي ان. انا نهضر لك جوست على بارتي في بي ان ان فات هي لا بارتي اللي كنهضروا عليها فيها اليوم. العربه كاينشي اللي غادي انت الويزارد بحال هكا. Alors, il y a Select an Authentication Backend Type. Alors, déjà au niveau de PFSense, il prend
trois types ديال l'authentification. Alors soit local user access, c'est-à-dire اننا غادي نستعملوا local user. لان علاش شنو هو الهدف؟ لان الهدف انت ملي غادي تكونيكتا انطلاقا من داك الكليون اللي كاين في الانترنت غتكونيكتا فيا واحد لو كليون في بي ان اللي هو غادي يكون في نوترو كا اوبن في بي ان. ما يمكنلكش تكونيكتا بالفي بي ان سون يعني في ريموت اكسس سيرتو البي اف سانس سون ما تستعمل واحد لو كليون في بي ان. بحال دابا مثلا في سيسكو ازا كاين واحد الحاجه سميتها انيك كونيكت. جو بونس انيك كونيكت في بي ان شي حاجه بحال هكا. مثلا في لوكا ديالنا حنا غادي نخدمو في في بي ان يعني اوبن في بي ان او نيفو ديال بي اف سانس. دونك غادي نستعمل شي حاجه سميتها اوبن في بي ان. انت في الاول ملي غتبرك على ديك لابليكاسيون وغادي تكونيكتا لك غادي تكونيكتا يعني ان لا روكيت غادي توصل او نيفو ديال نوتر فايرول. هنا غادي يطلب لك واحد لوثنتيفيكاسيون يعني ان يطلب لك اللوكال يوزر يعني انك ماشي اللوكال يوزر ولكن يطلب لك اللوغين ومود باس يعني كيلكو سوا واش هو يسون فو كاريمون هو ان توكا خصو يلقى اللوغين ومود باس ديالك كي سون بيان كونفيغوري او نيفو ديال بي اف سانس. اوكي راه في نوتر كي غادي نستعملو جوست لوكال يوزر اكسس. دونك هنا نديرو نيكست كوم سا. هنا نورمالمون كيطلب لكم شي حاجه سميتها سيرتيفيكيت اوثوريتي سيليكشن يعني ان سيرتيفيكيت اوثوريتي سيليكشن. هنا سي نطلب لك واش كان عندك ديجا انت ان سيرتيفيكات دوتوريتي اون نوفو ديال نوتر طون بي اف سانس مرحبا. ما كانش عندك سي با غراف ولكن خصك خصك تعاود خصك تكريا لان اوبليغاتوار سي ان فيت سي انديسبونسابل باش ان تا كونفيغوراسيون سا مارش. لان حنا في نوتر كي غادي نستعملو ريموت اكسس فيا اس اس ال تي ال اس. الو اس اس ال الو اس اس ال الو باش نكتبوها كوم سا غادي تكون ريموت. حنا نوتر كي غادي نستعملو ريموت اكسس اس اس ال تي ال اس وعاد نزيدو عليها لوثنتيفيكاسيون كوم سا يعني انها تعمل فيا الاس اس ال تي ال اس لوثنتيفيكاسيون. اوكي ان فيت عندي لا ماشين شويه ثقيله ماشي مشكل ولكن جيسبر ما تبقاش ما تمرضناش. الو غادي نديرو ليها مثلا نديرو ليها هكا كومبوس هو لو موديل. الوغ كاينش انا نخليوه باغ ديفو. انا اللايف تايم هنا اللايف تايم نورمالمون en fait on est dans un environnement de lab. En fait vu qu'en fait nous sommes dans un environnement de lab mais c'est pas la peine bon ماشي مشكل نخليوها 3650 جور يعني 3650 جور يا 10 سنين. ولكن في ان انفيرونمون دو برودكسيون من الاحسن تستعمل جوست ان او ماكسيموم تستعمل ان تخليها 365 جور. اوكي ولكن في نوتر كا نقدروا نخليو 3650 ولكن تنأكد الا كنتي بغيتي ديرها في ان انفيرونمون دو برودكسيون من الاحسن ما تستعملش 3650 يعني 10 سنين. لان علاش غتخليها انت 10 سنين السيرتيفيكات ديالك راه بو مو سي ان غران فايل دو سيكوريتي هاد التخربيق هذا اللي كدير يا. اوكي ما كاونتري كود غادي دير اف ار مثلا انا فرنسا ستيج او بروفانس ندير لها ايليفونس. الو باري اورغانيزيشن نديرو لها كومبوس نيتورك سيكوريتي ولا نخليوها كومبوس بلو فاسيل. الوغ هنا غادي نديرو ليها تيم تيم بس campus.com. en fait هادي certificat d'autorité دونك حنا اللي غادي نكريو بحال هكا. ابخي غادي نديرو اد نيو سي ار. ابخي نتا ما تكري نيو سي ار خصك تكريي تيقول لك باغ ديفو الا ما كانش عندك يعني انك تكريي واحد سيرتيفيكا سيرفر كي سرا غاتاشي لهاد السي ار حنا اللي كنا كرينا من قبل. غتكتب لي مثلا هنايا جو سي با تكتب لي شويه. لا ماشين عندي ثقيله دونك جو بونس خصني اوغمونطي ليها في الرام شويه ولكن ماشي مشكل. عندي اون فيت بزاف ديال الماشين مدمري اون ميم طون. دونك هنا 2048 دونك هنا اف ار تاك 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 ماشين. دونك اون فيت اي فا ريكوبيري تو لي زانفورماسيون ديالها اللي هنا غادي تكون غاتاشي ليه. نديرو ليه هنا كرييت نيو سيرتيفيكيت. الوغ هنا دابا غادي ندخلو شويه الصحيح. هنا اخوان الكرام خصكم تبداو. الوغ جينيرال اوبن في بي ان سيرفي انفورميشن. هنا نورمالمون هنا يعني ان الكونيكسيون سرا ايطابلي على سكيور انترفاس. اوكي في لوتر كا هنا عندنا اللان ولا الوان ولكن فيو كو لا كونيكسيون غادي تجي لنا منطلقه من يعني من الاي اس بي والاي اس بي حنا عندنا الوان هي اللي كاينه تما غادي نستعملو هنا الوان. اوكي هنا البروتوكول هنا عندنا بزاف ديال البروتوكول اللي يقدر يستعملها. انا
pour l'instant, vu qu'en fait je suis dans un environnement de lab, نقدر نستعمل UDP on IPv4 only. يعني c'est-à-dire en fait غادي نستعملو UDP على le réseau IPv4. هنا عندك déjà نتا IPv6 etc. اوكي. هنا local port par défaut هو ديال OpenVPN au niveau ديال بيرسونس هو 1194 يعني 1194 اوكي. تقدر تشونجي الا بغيتي ولكن تقدر تخلي باغ ديفو. هنا مثلا غادي نجيو نكتبوا ليه مثلا اوبن في بي ان مثلا ريموت اكسس تكون ديجا هادي. هنا كاين اسيدي هنا او نيفو ديال كريبتوغرافيك سيتينغز يعني انه لا يعني هنا لي بارامتر ديال الكريبتوغرافيك هنا تتكون عندها علاقه بزاف مع لا بارتي تيلس. هنا في لا بارتي تيلس هنا تيلس اوثنتيكيشن هنا غادي نستعملو غادي نوريكم هاد القضيه. هنا جينيريت تيلس كي هو ملي غادي تدير جينير ستيريس كيس هو اون فيت il va le générer اوتوماتيكمون. وهذا الشيء غادي تشوفوه ان شاء الله من بعد ما غادي نفاليديو لا كونفيغوراسيون ديالنا. من بعد ما غادي نفاليديو لا كونفيغوراسيون ديالنا انه هو غادي جينيرا لنا واحد تالس يعني باغ ديفو. انك تقدر انت تكوبي يعني تقدر تجينيري انت باغ ديفو فيا ان اوتر ميكانيزم وتكوليه هنايا ولكن انا باغ ديفو بتخلي بحال هكا. Après, là, certains paramètres par défaut, moi je vous recommande pas vraiment de le toucher. Là, par exemple, là, ديفيالمون دي اش يعني باغ ديفو تكون 2048 لان 2048 هي اقل حاجه ممكن لك تستعملها سورتو كانت تحدث هاد لا نورم في 2016 هي اقل حاجه. هنا سيدي عندنا انكريبشن الغوريثم. انا باغ ديفو هو ديجا محددوا لي هادشي اس 256 سي بي سي. ان توكا هذا الهدف من الانكريبشن الغوريثم هو واحد الالغوريثم كي تيوتيليزا en fait pour crypter le trafic يعني ما بين الجوج يعني ما بين الاند بوينت يعني ما بين الكليون ما بين نوتر بيرسونس اوكي. سيدي دونك هنا مثلا اوتو دي جي الغوريثم. هنا واحد الالغوريثم هنا هذا الالغوريثم تيعتمد باش يدير لنا يعني الكريبتاج. هنا هذا الالغوريثم يعني باش يدير لنا باش هو واحد لا ميثود يعني used to authenticate traffic between endpoints. اوكي je pense en fait على n'importe quel paramètre هنا في بي اف سنس راهم تيكتبوا لك لا ديسكريبسيون ديالها. هنا هاردوير كريبتو الا كانت عندك شي ان ايكيبمون كي بيرميت داكسيليري لا يعني هادي يعني هاد البارامتر ديال الكريبتوغرافي يعني لا كريبتوغرافي tu peux l'utiliser على اساس انه ما غادي يدير لك بحال هكا هو غادي يبان لك يعني شنو انت ديجا كتستعمل كوم ايكيبمون واش انتر ايرباند انجين ولا بي اس تي كريبتو ديف انجين اكسيتيرا. اوكي هنا او نيفو تاع التونيل نيتورك والتونيل نيتورك سي فدو هو انك تستعمل انت واحد ادريس اي بي اللي غادي ياخذ هذاك لو كليون مي غادي تاونتيفيا غادي ياخذ انطلاقه من هذا لو تونيل هذا. باغ اكزومبل حنايا الا استعملنا واحد الحاجه بحال هكا نعطيو مثلا سمحوا لي بزاف يا اخوان ما عرفتش هاد عرفت شنو هو الحماق هذا اللي كيبان لكم صعب. مثلا حنا استعملنا هاد الادريس اي بي هذا هو التونيل نيتورك. هاد التونيل نيتورك سيتاجا انه اول ادريس غادي تاخذ لك اول واحد يدي تكونيكتا بالريموت اكسس في بي ان غتقول ليه على اساس اخي الكريم اختي الكريمه تقول ليه فوالا انت تكونيكتيتي واخا مزيان اول ادريس غادي ياخذها الادريس اي بي غادي ياخذها من هذا لونج هذا اللي حنا حددناه هنا اون طونك تونيل نيتورك. اوكي اون طونك تونيل نيتورك. باغ اكزومبل هنا مثلا واحد لو كليون تكونيكتا مثلا من نيويورك مثلا الادريس اي بي اللي غادي ياخذها في داك لو ريزو غادي ياخذها من هذا لو تونيل من هذا لو رونج هذا اي بي. اوكي من هذا لو رونج اي بي على اساس مثلا اول ادريس غادي ياخذها مثلا بوين 30 ولا بوين 1 ولا بوين 2. اوكي en tout cas vous avez tout ici. راه دي كنت كتقرا كنحاول نغوزيمي لو ماكسيموم ديال لي زانفورماسيون. علاش كنحاول باش ما نحاولوش ناخذوا بزاف في هذا الفيديو هذا لانه راه كاين شي حوايج مهمين في هذه لابارتي ديال اوبن في بي ان ريموت اكسس. هنا ريديريكت جيت واي شنو بغا يقول بها هنا ريديريكت جيت واي هو انه tu vas forcer لي كليون ديالك باش انهم يجينيريو الترافيك فيا لو تونيل في بي ان اوكي
هنا اللوكال نيتورك باغ ديفو غادي تكون عندنا هو لو ريزو ديالنا. دونك غنديرو ليه بحال هكا 0.24 لان هو لو ريزو ديالنا. هنا concurrent connection يعني انه غادي تسبيسيفي ليه هنا لو نومبر ديال لي كونيكسيون اللي هما لو كليون اللي هما غيكونوا اوتوريزي يعني باش تكونيكطاونا لهاد السيرفر في بي ان. اوكي هنا كاين تيب دو كومبريسيون يعني باش قانون تتوقع لنا واحد لا كومبريسيون ديال لي باكي في لو تونيل ديالنا. Par défaut, vu qu'en fait nous on utilise donc OpenVPN هو Omech Preference يعني Omech Preference هو واحد التيب دو كومبريسيون اللي كيستعمل au niveau ديال واحد لو تونيل OpenVPN. كاين هنا سيغتان بارامتر اللي يمكن الانسان يشوفهم بحال هكا. مثلا هنا نقدروا نستعملوا هنا كلاينت سيتينغ. مثلا حنا في اليوم غادي يدخل لينا تقدر تستعمل هذا لو ريزو في بي ان مثلا باردون هذا لو سيرفر دي ان اس ديال جوجل. تقدر تحدد ليه بزاف ديال الحوايج. تقدر تحدد ليه انت مثلا ان تي بي سيرفر يعني انه غادي يوقع لنا واحد سانكرونيزاسيون مثلا فيها مع واحد لو سيرفر ان تي بي اكسيتيرا. اوكي ابخي غادي نديرو بحال هكا غادي نديرو ليه نيكست كوم سا. الوغ هنا واحد لا بارتي مهمه هنا وصلنا لا بارتي قبل من الاخراني ستيب 10 اوف 11. الوغ هنا خصك تكريي ليه الاخوان خصنا نكريو ليه واحد جوج ديال لي رول. واحد الرول بعدا ديال فاير وول رول يعني فاير وول يعني هنا غادي تكون غادي تكري لنا او نيفو ديال لا بارتي 1 يعني ستادير انه غادي يفتح لنا لو ترافيك ما بين اي حاجه غادي تجي ليه من الوان يعني على سون ادريس اي بي ديال الوان يعني ومع النيميرو دو بور. ابخي هنا عندك اوبن في بي ان رول حتى هي خصنا نكريوها بحال هكا لان الهدف حنا من هاد اوبن في بي ان رول هو انه باش يحل لنا جميع لو ترافيك يعني من جميع لي كليون كي سون كاين كونيكتي يعني باش يدوزو لنا يعني باش يدوزو في قلب هذاك لو شين تو باس انسايد في بي ان شانل. اوكي تو باس ذا في بي ان انسايد شانل مره تقول لك تو باس انسايد باش يدوزو لنا يعني انهم يكونوا واحد الترافيكي اوتوريزي بجميع لي كليون كلهم يدوزو فيا هذاك لو ترافيك في بي ان شانل يعني فيا هذاك لو تونيل في بي ان. وهذا فاير وول رول غادي نوريه لكم غادي نفاليديو لا بارامتراج ديالنا. ابخي حنا ملي كنديرو بحال هكا غنديرو لي فينيش باش انه يفال شارجي لا كونفيغوراسيون ديالنا. اوكي الوغ ابري حنا ما كنديرو بحال هكا. ابخي حنا ما كيديرو لنا بحال هكا دونك نقدروا نجيو نديرو كوم سا ما نجيو نديرو كوم سا بحال هكا. دونك هنا كيما قلت لك سيرفر مود اللي كنت هضرت لي عليه هنا ان فيت il propose plusieurs choses يعني بير تو بير الا كنتي باغ اكزومبل باغي دير سي تو سي و اكسيتيرا. ولكن حنا في لوترو كي غادي نديرو ريموت اكسس اس اس ال تي ال اس بلس يوزر اوثنتيكيشن يعني انه اس اس ال تي ال اس بلس يوزر اوثنتيكيشن. الوغ il y a certains paramètres qui apparaît pas ما كانوش بانوا لينا في لا بارتي ديالنا في لا بارتي اللي كنا كنكونفيغورو. باغ اكزومبل هنايا ديفايس مود عندك تشون يعني لايتري شانل موديل وعندك هنايا لاير 2 تاب مود. اوكي حنا باغ ديفو اون فا يوتيليزي تشون يعني ان تشون هي تعتبر هي فيرتوال بوينت تو بوينت لينك وهنا مثلا وطاب كتعتبر بونس هي فيرتوال ايثرنت ادابتر. ان توكا حنا راه كاينين بزاف ديال يعني تكونوا لا ديسكريبسيون ديال شاك بارامتر ربما كتلقاه في البيرسونس. هذه الحاجه اللي عجبتني بزاف انا اي بارامتر تلقاه في بيرسونس يعني كتلقى لا ديسكريبسيون ديالها. مثلا انا تقول لك راه هو تون على تي يو ان تون هو شي جابر اوزي لاير في شي وانه تعتبر كومباتيبل مع جميع لي بلاتفورم. وهنا تاب مثلا مود اسكابل capable of carrying هنايا 802.3 اوزي لاير 2 يعني تكون هو كومباتيبل مع اوزي لاير 2. هنايا مثلا ليزانترفاس هنا كما كتشوف انا ملي استعملنا حنا يوز اتش كي هنا الى جينيريت بار ديفو هنا واحد لو كي تالس اللي غادي نشوفو ماشي اكسبورتي ولا كونفيغوراسيون ديالنا. ولكن استعمل هنايا بير سيرتيفيكيت اوثوريتي اللي هو استعملها هنا كنا ديجا حددناها. هنا سيرفر سيرتيفيكيت اللي هو ديجا حددنا اون فيت الا ما كانوش كومباتيبل اللي كانوا كنتي ديجا استعملتهم وكنتيش كريتيهم انا يقدر يخرج لك او نيفو سيرفر سيرتيفيكيت واحد ليغو على اساس بانه راه هو هذاك السيرتيفيكات سيرفر سيرتيفيكيت
اللي كنت حددتيه هنايا مع بير سيرتيفيكيت اوثوريتي، هنا غيخرج لك ميساج ايرور. الا خرج لك انا ميساج الايرور عرف راه ما غاديش تخدم لك، خصك تصلح هذاك الميساج. اون فيت لا كونفيغوراسيون غادي دوز، ولكن انت ملي غتجي تيستي سا فا جامي مارشي. اوكي alors comme ça et on va bon save et tout. Alors d'abord الحاجه واحد لا بارتي جد مهمه دابا en fait pour faire les tests. alors pour faire les tests كيف قلت لك انه كيطلب لنا واحد الحاجه سميتها لوثنتيفيكاسيون، يعني خصنا نكريي واحد لوتيليزاتور. باش كري واحد لوتيليزاتور نتا اخي الكريم اختي الكريمه غتجي هنا سيستم use manager. alors on va utiliser on va ajouter donc un nouveau utilisateur. وهنا نسميو مثلا نسميو والدة، دونك اللي عنده شي مهمه الله يخليها له، اللي ماتت مسكينه الله يرحمها والله يجعل متواجد ما شاء الله. مثلا هنايا او نيفو ديال السيرتيفيكيت بحال هكا غنديرو ليه كوم سا descriptive name مثلا نقدروا نعطيوه مثلا والدة سيرش. اوكي والدة سيرش. comme ça on va en faire save comme ça. alors دابا من بعد ما غنديرو بحال هكا غنرجع لاوبن في بي ان ديالنا كوم سا. غنجيو هنا او نيفو كلاينت اكسبور. هنا اي يوتيليزاتور كريينا غادي يبان لينا، او اي يوتيليزاتور كريينا واسوسينا لي سيرتيفيكيت ديالو غادي يبان لينا. مثلا هنايا ها هي والدة سيرش راه هي سيرتيفيكيت نيم. اوكي انت ملي غادي تمشي لهنايا او نيفو ديال سيرش ماناجر اون فيت انا سي جوست اون فيت جو فو مونطر انا جيت سيرتيفيكيت. انا مثلا كما كتشوفوا والدة سيرش راه هي ديجا اسوسيا مثلا مع السيرتيفيكات دوتوريتي، وهما جميع لي زانفورماسيون ديالو هنايا. اوكي هاي السي ان والدة، يعني السي ان هنا والدة، يعني انا السي ام هو الكومون نيم والدة، على اساس انه لو نون ديوتيليزاتور اللي كنا كريناه هو الوالده، دونك هو سي ان اوتوماتيكمون كياخذو هو سميه سي ان هو الكومون نيم اللي هي حاجه ضروري او نيفو ديال شاك سيرتيفيكيت او الدي ان اس ولا هما سام. هنا في لوكا ديالنا سميتها الوالده، دونك هو كياخذ السميه اللي كياخذ ليوتيليزاتور هو اللي تيكون الكومون نيم. اوكي ابري هنا كاين سيغتان بارامتر دو سيكوريتي اللي تقدر تاجوتيهم هنايا. alors petit instant je vais juste vous montrer un petit truc pour augmenter la sécurité. alors هنا تيقول لك pour renforcer la sécurité يعني check user CN matching when authentication user enforce a match between the common name of the client certificate and the username given at login. يعني سيتادير انه هذيك السيرتيفيكا انت اللي تيوتيليزي مثلا هذيك لوتيليزاتور سيكون كومون نيم اللي هو يكون عندهم بحال يعني بحال يعني مثلا السميه ديال اليوتيليزاتور هو الوالده، يعني في كومون نيم اللي موت اسوسيي اللي غيكون الكومون نيم اللي غيكون اسوسيي هو خصو يكون نفس السميه، يعني هو هادشي اللي بغا يكون. يعني the common name of the client certificate يعني ان الكومون نيم اوف client certificate ديال الوالده مثلا ديال اليوتيليزاتور الوالده and username given at login، انه تكون a match between the common name of the client certificate يعني ان الكومون نيم ديال الكلاينت سيرتيفيكيت خصو يماتشي لنا مع اليوزر نيم حنا اللي غادي نتاوثنتيفيو فيه. اون فيت سي سون دو تروك باش تاوغمونتي حتى لا سيكوريتي ديالك. مثلا هنا ميم او نيفو ديال السيرتيفيكيت ديب هنا وان كلاينت سيرفر، لان في نوتر كان اون نوتيليزي دو سيرتيفيكا اللي هما ديال كلاينت و سيرفر. الوغ هنا غادي نجيو او نيفو ديال كلاينت اكسبورت. كلاينت اكسبورت هنا كما كتشوفوا عندنا والده. حنا بور تيستي اون فا تيستي كورنت ويندوز انستالر، دونك اون فا لو تيليشارجي كوم سا. اللي هو المهم باش نسطالي او نيفو ديال شي au niveau de notre client. Alors on va attendre comme ça, on va attendre, hop hop hop. alors انا ديجا كنت اجوتيت واحد لو ريزو، اجوتيت واحد لو بارطاج ما بين يعني في فيموار كيفاش كنت درت ليها. درت هنا سيتينغ تجي سيتينغ اون فيت واحد لو بارطاج باش نقدر نجيب لو فيشي من بلاصه اخرى. درت هنا شي فولدر درت انيبل وكتحدد مثلا كتحدد ليه مثلا واحد كتحدد لي مثلا واحد الدوسي مثلا في البيرو عندك ولا شي حاجه بحال هكا اللي غادي تاجوتي فيه
داكشي ديالك. Alors كتجي لنا الريزو en fait c'est juste en fait paramètre de plus. Apparemment je sais pas en fait comment vous تقدر تصيفطو par mail, تقدر ajouter في Google Drive après télécharger من l'autre côté. Donc là j'ai un peu fin donc شاركهم بحال هكا. Donc on a déjà des petits tests بحال هكا. On va juste le coller. Alors d'abord غادي نمشيو نتيستيو. Alors واحد القضيه جد مهمه قبل ما نتيستيو هو اننا غادي نديرو هنا سي بي اف كونفيغ بحال هكا. هنا عندنا 10 10 30% اقل مزيان. اوكي وهنا سيدي عندنا سي ام دي بحال هكا اي بي كونفيغ 290 مش 241. دونك حنا الا درت انا بينغ موان تي سور لو كليون ديالنا 10 10 سي جو مترومب 10 10.30%. الا درت انا 10.10.30% وراه ما كيعرفوش فهمتيني. دونك هو راه ما كيعرفوش. دونك هنا لو ديلي دو طونط اي ديباسي. غادي نرجع للبيرسونس ديالنا باش نوريكم كاينه واحد القضيه خطيره بزاف. كاين واحد لو بوك او نيفو دو بيرسونس او نيفو ديال البوك بيرسونس. الا مثلا شتي هنا عندك 4 ديال لي نوتيفيكاسيون ما عرفهمش انا بزاف. هي اللي بغيت نقول لك كاين واحد لو بوك او نيفو دو بيرسونس او نيفو ديال اوبن في بي ان اللي كنت ديتيكتي شوف ربما جو بوتيتر جو بو لو سينالي او نيفو ديال لو سيت ديال بيرسونس. ولكن انت ملي كتكري اوبن في بي ان سيرتو في هاد لا فيرسيون جديده انه كي قلت لك تيكريك جوج ديال لي رول. حنا غادي نشوفوا هاد لي رول هادو بحال هكا. alors juste je vais faire un petit truc, je vais juste désactiver واحد البلوغون. alors block بوغون نيتورك كنت ديجا شرحنا هادشي في الاول. دونك هنا نديرو ابلاي تشانج باش مبقاش لنا واحد الرول باغ ديفو. بوم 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 بوم. alors نجيو هنا الفايرولز. دونك نرجعو هنا الرولز. هاد البلوكاج اللي كاين هو او نيفو ديال هاد لا بارتي ديال اي بي في 4 يو دي بي. هاد اي بي في 4 يو دي بي 4 هو ما كيعرفهاش كما كتشوفوا هنا كيطلع لك نوتيفيكيشن مع باغ اكزومبل parmi هاد النوتيفيكيشن there were error loading the rule مثلا ترى protocol يو دي بي في 4 the line question read pass and decode. en fait باش نشرح لك مزيان شنو كيبغي يقول لك هنايا. وديجا كاين واحد ليغور مع هاد يو دي بي 4 هو ما كيعرفش شنو هو يو دي بي 4. اوكي ساشون نيفو ديال بيرسونس هو اوبن في بي ان كيكريا اوتوماتيكمون. واخا انت دير لا بارامتراج ديالك صحيح راه ما غاديش تدوز. الا شتي يو دي بي 4 وكان كيطلع لك دي ميساج بحال هكا موديفيا بحال غنموديفيها. اوكي جو سي با ان فيت سي كيل فيرسيون فوز الي يوتيليزي ولكن il faut modifier le paramètre en urgence. هنا هاد او نيفو ديال البروتوكول غتقول لي هنا جوست يو دي بي وني راسك يو دي بي ما تقول لي لا يو دي بي 4 لا والو. اوكي ابخي هنايا او نيفو ديال وان ادريس خليها باغ ديفو 111.94. ابخي غادي نديرو لي سيف بحال هكا. ابخي on va changer juste هادي البارامتر ديالها يعني on va switcher هادي نحطوها الفوق نحطوها لتحت. ابخي غادي نديرو ابلاي تشانج دونك كيما كتشوفوا هنايا. دونك on va juste réfléchir كيما كتشوفوا هنا on a modifié. اوكي انا 11.94. هنا au niveau ديال اوبن في بي ان باغ ديفو هو كيحل اي حاجه بغات دوز لنا فيا لو تونيل اوبن في بي ان. دونك دابا على بركه الله اخوان الكرام غادي نمشيو ونانستاليو هذاك اللعيبه ديالنا بيرو. نو غادي نمشيو لو ريزو غادي نانستاليو نانستاليو ديال بيرسونس. من الاحسن انا ديما كنبغي نقول لكم ديما دير لي اكزيكوتي اون طون ادمينستراتور يمشي مزيان كلشي يمشي مزيان comme on veut. Donc l'installation il va commencer bientôt. Donc il y en a Spin. Donc next I agree. Je vais par défaut chez installe. L'installation donc il commence. Après on next par là. Après show readme c'est pas la peine, on dit le finish. Alors l'installation sera complète de l'autre partie. Après on va faire close. Après tu vas dire close par là, il va t'apparaître واحد اللعيبه بحال هكا OpenVPN. نتا تجي لنا OpenVPN GUI.
جو اي بحال هكا الا كان عندك بزاف ديال لي بارامتر غادي تجي لهنايا غادي يقول لك اين واحد بغيتي كونط واين في بي ان بغيتي تكونيكت عليه. انا باغ ديفون عندي واحد اللي هو حطيته ندير الكونيكتي بحال هكا. دونك لو ترافيك il va arriver au niveau ديال au niveau ديال الفايروول غادي يطلب منه اللوغين و مود باس. نديرو ليه بحال هكا راه باغي الله نقولو ليه بحال هكا نورمالمون مانتنون راه il est en train de se connecter. راه باش كتعرفوا نتايا il est se connecter راه غادي يقول لك راه هو غادي توصل لك بالفير هنايا. راه ما يتوصلكش حتى بالفير باش نشوفوا بحال هكا. راه كما كتشوفوا هو دخل قدر يبينغي لينا على لادريس ديالنا اللي 10.10.30.100. اون فيت دابا حنا في لو ريزو. بغيت نوريكم حاجه واحده اخرى اخوان الكرام، هو انه حنا غادي نديرو اي بي كونفيغ. غادي تشوفوا انه خدنا واحد لادريس اي بي من لو ريزو فيرتوال ديالنا هو 10.10.0.200.1. عندي واحد الويب سيرفر واحد اخر اللي هو او نيفو ديال ديبيان اللي هو عندي في لو ريزو لان ديالنا. عندك هنا 10.10.30.101. غادي تجي نتا لهنا بحال هكا لهاد الويندوز بحال هكا غادي ندخلو لهاد الويب سيرفر بحال هكا. نهار كما كتشوفوا اخوان دونك راه خدام مخيم نيكال تو تي بيان. راه كيما كتشوفوا ميم او نيفو ديال طون دو لاتونس راه هي ماشي راه هي 1 ميلي سكوند يعني شي حاجه لي طوب. اش تي تي بي راه كيما كتشوفوا انايا ميم سي اون فيت او نيفو ديال انا دابا راه في ليكستيريور كونيكتد الاوبن في بي ان ديالي اللي هو الباب سونس. وكيما كتشوفوا هاي اول يعني انني دخلت داخل. انا راني دابا اون فيت راني اكسيدير او نيفو ديال مون يعني في الريزو ديالنا. اوكي راه كيما كتشوفوا هو بالخضر بحال هكا. دونك تقدر دير مثلا بحال هكا فواغ لي لوغ. هنا مثلا لي لوغ مثلا دابا بيان تقول لك هنا يعني جميع لي لوغ كيفاش دازت لا كونيكسيون يعني من ا حتى زد. يعني انسي دو سويت. يعني تقول لك ها هو مثلا يو دي بي لينك ريموت يعني تكونيكت لك هادي بحال هكا. هنا تيطلب لك مثلا باش تلصق يطلب لك انا لوغين مود باس. هنا مثلا اون فيت هنا جميع لي لوغ اللي انت تبغي تخدم يعني بحال دابا مثلا هنايا تيقول لك راه هي سيب داب ويندوز 10 سابنيت مود نيتورك لوكال نيتورك يعني راه هو ديجا راه عنده بحال هكا وخدا هاد ادريس اي بي 292.10.2 هاد 205.205.0 يعني في هاد لو ماسك هذا. اوكي حتى جا تيقول لك راه هي راه initialization sequence completed. اوكي راه ابارامون انت الا مشيتي او نيفو ديال يعني لي بروغرام اللي عندنا في هاد لو بيس هذا لا جينا لحنا الاوبن في بي ان وجينا الكونفيغ غادي نلقاو ديجا راه هو هنا راه هو ديجا اون فيت الى ريكوبيري هاد السيرتيفيكات ديال لي شونط انفورماسيون اللي بريكتي عليها بحال هكا تقدر تانستاليها. ابخي هنا عندك الفيشي دو كونفيغوراسيون ديال اوبن في بي ان. Après, on a le fichier TLS. Le fichier TLS, normalement, il contient quoi? Exactement, il contient avec le TLS qui était généré. Donc, le TLS qui est généré au niveau du PEP. Il a un fichier firewall, alors, VPN, OpenVPN, c'est la même chose. Il a خديت مثلا هاد السطر هذا درتي ليه جاي كوبي انا ما نقدروش نتيستيو كلشي. Non, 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 c'est pas ça. Windows 7. Windows 7. Non, Windows 7. Ouais, exactement. Alors, كما كتشوفوا normalement c'est le même code. Ok. Voilà, après on a la configuration de OpenVPN. Bien sûr, si vous avez des questions, messieurs, dames, n'hésitez pas. Dis-moi en fait ma messagerie donc il est ouverte, vous pouvez à n'importe quel moment m'envoyer un message. N'hésitez pas, الله يجازيكم بخير ديروا لنا un like, j'aime au niveau de la vidéo هذه. Si vous avez des critiques, n'hésitez pas un commentaire, advice مرحبا, تشجيع j'aimerais bien. Voilà, كنتمنى لكم حد سعيد والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.